طب خد، احنا جبنا لك دي بس. حلوة؟ لا احنا جايبين دي بس. ما فيها فستان شفتي. لا ما هو الفستان هيرجع، قالوا لنا كل الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شايفكم عاملين ايه؟ اهلا بيكم في قناة يومات محمود وسحر، والنهارده فيديو قوي جدا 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 جدا، صح يا بنات؟ وهدايا كتير جدا جدا جدا، ومفاجآت كتير وتجهيزات كتير، صح يا أكرم؟ صح. قول لهم انتوا اللايك. عدتوا اللايك واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس زي ما اكرم ما بيقول لكم. هو فاهم. النهارده طبعا تجهيزات للفرح الكبير اللي جاي قريب جدا جدا جدا. عند حبايبنا طبعا النسايبي، طبعا سحر بتنام الاستاذه ايتن مش عارفين نصور منها بقى لها، كل ما نيجي نقول اكشن ايتن تتفتح في العياد على طول ما تسكتش. فاضطريت اعمل فيديو لوحدي انا والبنات، وهي طبعا ايه مع ايتن جوه، لو ايه لو نامت وكده ممكن تيجي تخش معانا في الفيديو. مش هنطول عليكم الفيديو، الفيديو النهارده طبعا تجهيزات للفرح ان شاء الله. اقعد كده يا استاذ اكرم، انت باين كده انت طالع اهو. ماشي؟ ماشي ماشي. نبدا باول حاجه من السؤال الكبير، اتفقنا؟ عشان ايه؟ اتفقنا؟ ماشي. دي شنطه اكرم صح؟ اكرم اللي دي قويه طبعا. اكرم افندي الاستاذ اكرم بيه اول ما شاف دي ما اتحركش من جنبها الا لازم نجيبها له. شبت فيها حلوه يا اسطى؟ جميله؟ نقيسها بقى؟ بس على مصر؟ ماشي. طبعا القميص بتاعها اهو، بس انا مش هفتحها عشان خاطر طبعا ايه ما يتبهدلش. ده القميص بتاعه. طيب يا بابا هفتحه؟ هيبوظ. هو كده حبيبنا شوفوه. في حاجه تاني؟ ليه؟ الشنطه. ودي طبعا بيبيونه صغنونه. صغنونه على قد اكرم. على قد اكرم. على قد اكرم. كده؟ استنى كده يا زميل. ممكن تتلبس على القميص. ده ضيقه. كده ايه؟ الله ايه الحلاوه دي؟ انت هتتجوز؟ اه ماشي. امسك بقى شنطتك كده ولا استنى؟ خليها اهي. نقيس بقى ايه البدله الجميله دي. طبعا انا مش هنقيس البنطلون لان البنطلون لسه عايز يروح للترزي يتقصر، ولا هو حلو؟ اه هيحتاج يتقصر، طويل عليك. هنلبس بس ايه؟ البس السديري كده يا باشا. هات ايدك. سديري. هات ايدك كده الثانيه. ايه ده؟ ايه ده؟ يا ابيض يا ناس. لا جميل. ايه رايك يا اكرم؟ حلو. مش لازم نزورها للاخر. اتفضل يا بيه. اتفضل يا استاذ اكرم، اقف كده عشان نشوفك. ايه الحلاوه دي؟ يلا يا ابيض. ايه دكتور اكرم؟ انت اسمك ايه؟ اكرم. مهندس دكتور اي حاجه. مش مهم بقى، ما ليش خلق انا في التلبيس. يلا البس كده الثانيه. لا الثانيه هنا. لا شاطر. اكرم لا هتجوز. يلا بسرعه. طب عيني فلوسك هنا يا اكرم، ومعاك معاك فلوس يا دكتور. يلا لو عدت اللايك عشان البدله الجديده. اكرم لما تجوز ابقى تعالى ايه رايكم يا جماعه؟ بصوا بقى كده جميل طبعا، مع القميص مع البيبيونه مع البنطلون كده بقى نص بدله. بس عشان ما ايه، ما اكرم هيغلبنا عشان ما نطولش عليكم الفيديو. حلوه يا باشا؟ جميله. ابوسها بقى. عسل. يلا يا انجي لمي ديت على ما تشوف اللي بعده. لمي انت الجاكيت ده، حطيه في شماعه والسديري معاه. طبعا دي كده يبقى اول حاجه ايه؟ حاجه اكرم. خد يا باشا. تاني حاجه مين؟ اروى عشان اروى الزغنونه. اه اقعد يا حبيبي. دي شنطتك انت عارفاها؟ اه عارفاها. شفتها. طب خد، احنا جايبنا لك دي بس. حلوه؟ لا احنا جايبين دي بس. ما فيها فستان شفتي. لا ما هو الفستان هيرجع، قالوا لنا خد الطريق. ماشي يا ستي. طبعا ده فستان لاروى، فستان صغنون كده. طبعا احنا هنسيبه في المحل، بس احنا بنوريه لكم ايه؟ بنوريكم شكله على الطبيعي هنا. ده بتاع اروى، هنلبسها برضو. هنلبسها على ده ينفع؟ اه. طب البسي كده الطاقيه دي، امسك كده اكرم كده. اكرم بقى بيحن. يلا يا اروى. ممكن تلبسه كمان؟ جاهزه؟ ممكن هنلبسه على ده. يلا يا قلب البس زي ما انت كده. شعرك هيتنحش، مش مشكله بقى. يلا فين الكم؟ اهو. صدقني فكرته بكم مش كت. يلا البسي. استنى لما تبكيني. احنا اللي مختار الحاجات دي على فكره. بتقف اهو. يلا انجي بتساعدنا اهي. ايه اروى؟ ايه ده؟ ده اروى مش باينه. استنى الطاقيه بتاعت اروى؟ اه. ماشي. ايه رايكم يا جماعه؟ عرفونا بقى رايكم، عرفونا بقى ايه الولاد هم اللي مختارين. ده ذوق اروى. حلو يا اروى؟ اه. جميل؟ استني يا ايناس. دي من جنب كده. يلا وريهم بقى كده. يلا لفي. استني مش باينه برضه. استني ده انت وزعه قوي. يلا لفي. اعمل صوريه دلوقتي. عسل. يلا.
يلا اللي بعده. مين اللي بعده؟ انا. ايناس. ماشي. اروح بقى الطاب زي ما هي كده. دي شنطتها. دي شنطة ايناس برضه نفس الكلام. الراجل ادانا برنيتها بس. لا ده ايناس ده؟ ايه رايكم بقى؟ ده ملوش بتاعي. ده بتاع ما انا بقول كده. ده بتاع انش. هتلبسيها الهدوم دي عادي؟ لا غير بقى. وانش طبعا لبست اهيت. شوفوا بقى قولوا لي ايه رايكم. يلا يا انجي فرجيهم. عندي ضهر كبيرة. ماشي. يلا بقى مين اللي بعده؟ أنا. يلا ادي بتاع ايناس. وده بتاعك؟ اه. طبعا احنا جبنا لها طاقية برضو. طاقية بس يا ايناس. عادي. هتلبسي على هدومك ولا هتغيري؟ عادي هنسى. ماشي. هي ايناس اللي على طول مريحاني. أنا عشان مجنش. طبعا ده بتاع ايناس. نفس قريب من الستايل بتاع اختها برضو انجي. انجي مين؟ اه انجي مين ايه؟ اسمك ايه؟ قريب من اروى بس اروى لون تاني. اه لا بتكلم عن اللون. اه اللون. يلا يا ناس تعالي. اكرم لبس طاقيه. حلو يا اكرم؟ بس فين الطاقيه؟ بلاش الطاقية عندي حساسية. ايه رأيكوا؟ ارجعوا ورا بقى سنة كده عشان تظهري. يلا وريهم بقى. حلو؟ ايه رأيكوا؟ شكله حلو. بقى عاجبك؟ ماشي. أول ما شفت ده قلت لازم أجيبه. ماشي يلا بقى مين تاني اللي بعده؟ فين؟ انا مش عارفه بس هم شبه بعض. ماشي هنطلع واحنا هنشوف هم اصل هم جايبين ايه. ستايل زي بعض. اه ده بتاعي. ده بتاع ارض. انا هعرف من المقاس. استنى. اه هو المقاس من ايه؟ المقاس من هنا. ده 10. لا ده بتاع ايناس. زي ما قال. مش هيعرف يلبس ده قدام الكاميرا. هنقفل بقى ونوريهم شكله. يلا. ان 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 وكده بقى ليه اللي برضيتش البس واحده واحده عشان الفيديو ما يطولش عليكم. لبستهم كلهم نفس الستايل لان هو كل واحد. شوفوا بقى كده وقولوا ايه رايكم. على فكره كل اللبس ده من ذوقهم هم. يعني انا كنت كل اللي علينا وسحر بندفع بس. ايه رايكم؟ ايه رايكم حبايبنا؟ عرفونا بقى رايكم في التعليقات واللايكات الكتير. يلا بقى اللي بعده. يلا المفروض دي تبع الفستان. لبسها دي مع دي. شكلها حلو. ماشي. دي بقى ايه؟ ده ايه ده؟ مشاي. ماشي. ده بتاع مين؟ انا. ده بتاع. طب عرفتي ازاي هو في الشنطه؟ لا انا شايفاه. شايفاه؟ شفت من هنا؟ طبعا ده كوتشي الاروى صغنون كده. سوري لو بقربه من الكاميرا. قولي يا اروى بقى ايه وريني حبايبنا. مش لازم تلبسيه. صغنون؟ لا يا اروى ما تحطوش كده. يلا دي الفردة الثانية ولا ده الفردة واحدة؟ لما تبوظ اما تبوظ اديني دي وامشي وخدي دي. خلاص ماشي انت هتروحي من التالت دي وزعق انت دي بايدة. اللي بعده بقى ايناس. ده طبعا كوتشي ايناس ما تقربوش برضه من الكام. لسه متلف ازاي؟ لسه بالسيلوفانة بتاعته. اه ما عدا ده. احنا كنا جايبين كاوتشات من فتره برضو بس قلنا نجيب كاوتشات تانية برضو اقوى شويه تستحمل الشتا. اللي بعده مين؟ اكرم. اكرم تعالى يا اكرم. اكرم واخد البدله في حضنه وقاعد مش عايز يسيبها. اه زي ما انتوا سامعين كده. بصوا هو ده اللي عايز. طبعا اكرم اكرم الوحيد اللي جايب له الكوتش بتاعه اسمر عشان يستحمل شويه لان اكرم بيبهدل الابيض جامد. صح يا اسطى؟ صح. حلو. يلا امسك كده. بس هو صغنون قوي. الثانيه ايه؟ قول لهم كمين. مين؟ حطوا اللايك. حسن. والجرس. يلا عين بقى. هتلبسه فين؟ في انت هتلبس ده فين؟ في الفرح. في الفرح. ماشي. اللي بعده انجي. اللي بعده انجي. تعالى كده عرفوا لونه. جميل. انا بحب الموضه دي جدا. طبعا كله برده هما اللي مختارينه. ده كوتش انجي. يلا انجي مسك كده. انا لبسته ولا ايه؟ انت لبستيه؟ اه. طب استني.
والله. هما لبس مستعجلين على اللبس. بوريه الحمامه. ايه؟ انت هتلبسه انت كمان؟ وريني كده يا ناس، خلاص مش لازم تربطيه قوي. ايه يا اروى هتلبسي انت كمان؟ هو احنا خارجين؟ وانت كمان هتلبسه؟ هو احنا خارجين؟ وبكده يبقى كل البنات لبسوا، حتى الكاوتشات ما رحموهاش، لازم يجربوها برضو. مبسوطين يا بنات؟ مبسوطين. مبسوطين قوي؟ قوي قوي. وربنا يرزق كل مشتاق يا رب. وطبعا حاجه كده قلنا نفرحكم بيها ونعرفكم بيها، وان شاء الله الفرح هيبقى قريب جدا. وصلوا الفيديو ده على النقاط عشان نظهر لكم العريس وابو العريس واخوات العريس وام العروسه. ام العروسه. ماشي يلا اللي كمل معانا الفيديو للاخر نقول له ايه؟ ميرسي. نقول له ايه يا اكرم؟ ميرسي. باي.